اروعك يا امجد. يا الله يا الله، يتقدم، والله الله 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 الله، وعاد الحق مرة أخرى إلى المنتخب العراقي. الله يا أمجد، وارتفعت راية الله أكبر، راية العلم العراقي ترفرف من على مدرجات ملعب جذع النخلة. عاد العراق إلى وضعه الطبيعي. يا شباب، قلت لكم الكاس عراقي. يا شباب، أرى الكأس من بعيد يلوح لي وللكابتن حسين سعيد ولفتاح نصيف ولكل جماهيرنا العراقية، ويلوح عبر الشرقية ويقول: يابا على كيفكم، ترى أنا جايكم، ما راح ابتعد، والله لا أبات بحضن العراق. هكذا يقول كأس الخليج العربي. وهذا ابعد يا علي، ابعد يا علي، وراجعة من محمد علي عبود. يراد لنا شوية تركيز يا شباب، شوية تركيز، لا يلدغ المرء من الجحر مرتين. انتبهوا الله يرضى عليكم. هجمة لصالح الفريق العماني، راح يلعب عالية وهدف التعادل. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. ديربي، ديربي كبير، وهذه العقدة العمانية تستمر من العام 88. هدف، يعني هدف، هدف، يعني ما أعرف وين التغطية. لا يا جلال، وين التغطية؟ هدف يسجل اللاعب رقم 9 عمر المالكي، يعيد الشوط الإضافي الثاني، وسنذهب إلى ركلات الجزاء الترجيحية. وهذا خطأ، والله يابا خطأ، خطأ. يلا يا علي فايز، سويها، سويها. يعني هالاعتراض لويش يا شباب؟ الاعتراض لويش؟ ضربة حرة مباشرة بالقرب من منطقة الجزاء، ونشوف اعتراض من حارب السعدي، حارب السعدي وبرانكو ايفانوفيتش بعد شوية ينزل يلعب. ضربة حرة مباشرة اعتقد راح ينفذها علي فائز. يلا يا علاوي، عيد لنا التاريخ، لكنها بعيدة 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 بعيدة. على كل 4 دقائق وقت بدل ضائع يضيفه حكم المباراة. المباراة ذاهبة إلى ركلات الجزاء الترجيحية، لكن الفريق العراقي أمام الآن دقيقتين وقادر أن يعدل كل شيء. لعبة الكرة عالية من أمجد، رأسية، جول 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 جول! الله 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 يا عراق، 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 دمت سالما غانما، أراك سالما وغانما بلاعبيك الأبطال وبجمهورك الكبير. الله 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 الله، ستكسر العقدة العمانية في البصرة إن شاء الله، إن شاء الله ستكسر العقدة العمانية. جول ولا أروع ولا أجمل، برأسية من اللاعب ما أعرف منو رقم 2، رأسية، رأسية من اللاعب مناف، مناف، مناف يونس. دمت سالما يا مناف، والله يا بالكاس عراقي، والله يا بالكاس عراقي، والله يا بقلتها، والكاس عراقي يا جماعة الخير. نعم، لن يخرج هذا الجمهور إلا وهو محملا بخليجي 25، لن يخرج الجمهور. ما أعرف، check offside، check. يلا انت الحكم اليوم جاي توصل اليوم انت علي، الحكم اذا لغيته هذا ظلم، ظلم، ظلم. وين ال offside؟ ما اعرف، ما اعرف، ما اعرف وين ال offside، واني اخاف من الفار، كلش اخاف. ما اعرف. زين شوفونا اللقطات يا مخرج المباراة، ليش تخلينا نعيش بهاي اللحظات؟ ليش تخلينا نعيش بهاي اللحظات؟ يا الله، إذا جول جول. وهاي البصرة بصرتنا، والما يروح للبصرة عمره خسارة. جول للعراق، جول للعراق، 3 العراق 2 عمان. الفار يؤكد سلامة الهدف العراقي، جول للعراق. والله يا قلت الكاس عراقي، الكاس بصراوي. ساحة التحرير ستحتفل بإذن الله. رجع الكرة الجلال أبويا وخلي يضيف الحكم 4 دقائق، 3 دقائق تفصلنا ثواني عن الأفراح والليالي الملاح. الشرقية ستفرح معكم وتواصل نقل أفراحكم عبر التغطية المباشرة برفقة الكبيرين حسين سعيد وفتاح الصيف. ويا محلى النصر بعون الله. الله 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 الله. هذه الجول يذكرني باهداف حسين سعيد الرأسية الجميلة في بطولات الخليج. يلا يا شباب تنهيها يا حكم، يعني ما تقول لي شوكت تنهيها. الله الله، هجمة لصالح الفريق العماني. لا لا، هجمة، اطلع يا جلال، اطلع يا جلال، اطلع يا جلال. ويشتتها الدفاع وما ادري شوكت راح ينهي الحكم. فريق عماني عنيد، فريق عماني عنيد. هجمة لصالح العمانيين. يلا يا شباب، انا فوقه. يلا يا جلال، يلا يا جلال، طلع اطلع، الزمها يا جلال. ونهاية الحكم. لا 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 لا، ما انتهت، ما انتهت، ما انتهت، ما انتهت. اعصاب، مباراة اعصاب مشدودة. 40 مليون عراقي يتابع هذه المباراة. وهذا اللاعب طبعا، لا، غلط يا شباب، غلط يا شباب. يجب ان نحافظ، يجب ان نحافظ. يعني واتوقع ان المباراة انتهت، نزل حتى يحتفل، والاحتفالات قريبة ان شاء الله من قبل العراقيين. وما ادري شوكت راح ينهيها هذا الحكم، وهذا الجمهور العراقي ينتظر صفارة الحكم. ثواني تبعد الخليج عن الاحتفال في محافظاتنا العزيزة، والشرقية معكم تشارككم الأفراح وتشارككم المسرات بهذا النقل المباشر عبر شبكة مجموعة قنوات الشرقية. شكرا للشرقية التي أتاحت هذه الفرصة للأفراح وأيضا للتعرف على ردود أفعال جماهيرنا. الحكم يلا عد صفر وخلي الكاس عراقي وخلي الناس تفرح. وانتهت المباراة، انتهت المباراة. العراق بطلا لخليجي 25. مبارك للشعب العراقي، مبارك للجماهير العراقية، مبارك لحسين سعيد، مبارك لفتاح نصيف، مبارك لكل نجوم العراق، مبارك لكل أبطال العراق، مبارك للشعب العراقي العظيم، مبارك للأشقاء بدول الخليج العربي، مبارك لكل من حضر هذه البطولة العراقية البصرية. عاد الكأس عراقيا إلى العراق. نعم، البصرة نجحت بالتنظيم ونجحت بالظفر بكأس خليجي 25 رغم كل الأخطاء اللي رافقت المباراة.